هسا حماس مش مكفيها، مش مكفيها، خربت بيتنا بسوريا، راح مخيم اليرموك، الشعب الفلسطيني كله طلع برات سوريا، تهجر بين ألمانيا، بين السويد، كل الدول الأوروبية، طبعا مع تنازل عن حق العودة. يعني خلوا 70% من الشعب الفلسطيني بسوريا يتنازل عن حق العودة. هلا أي واحد ياخذ الإقامة بدول أوروبا بيوقعوه على أنه أنت ما إلك حق الطالب بالعودة لفلسطين. يعني كانوا السبب بأنه 70% من الشعب الفلسطيني ما عاد لهم حق العودة لفلسطين. غير هيك قاعدين عم بيتاجروا بدم أهلنا بغزة ومش مكفيهم، مش مكفيهم. يعني الأونروا انخرب بيت الشعب الفلسطيني بسبب الأونروا، بسببهم ما عادش في فلوس، مش ملحقة. الله ياخذكم.